انا احييك على شجاعتك. الله يعزك. طبعا احنا شجاعتنا ناخذها من عندك. لا، انا خادم. لا لا، من عندك. لا، انا اللي ما عليك زود. واليوم اتشرف بك. استمر، صيح، ناشد. ما أسكت. بالحق وفق القانون روح، وانا وياك والقانون وياك. الله يسلمك، اشكرك. واللي يحكي وياك يعرف شو يسوي له. انا كل شريف وياي. حياكم الله. اليوم اني ضيف يم الشجاع الغيور حميد الاعرج. أتشرف قواك بيك. الله. شنو والله. حميد الاعرج؟ حميد الاعرج رجل بسيط معوق مسكين مسلوب حقوقه من كل شيء، واطالب بهن وما حد يرضى، الناس تتهجم عليك. يعني ابسط شيء، معوق يعطونك 120 الف ويجيك واحد يقول لك لا تحكي على الحكومه، اسكت. زين. على اساس اسكت؟ انا عندي اربع نفرات استلم 120 واسكت. مو احسن ماكو؟ لا، الماكو احسن من 120. لهذا انت جاي تطلع حسب مقاطع إي، ما فيديويه أسكت. وتسولف وتنتقد. ما اسكت. تهديدات اجت. زين. هددوني بالقتل، بالسجن. ستار. والله العظيم بالقتل وبالسجن هاي إيش جاي وبالضرب. على شنو انت جاي تحكي؟ جاي انتقد راتب المعوق. وبطريقة كوميدية. كوميدية، واطالب براتب زيادة للمعوق، اطالب شارع، بنى تحتيه، مدرسه حكومية لاطفالي ماكو. لاحظتك قلقت ب قضية المحتوى الهابط ونزلت واستفسرت وشنو المحتوى الهابط، ليش؟ هي مو امينه المحتوى الهابط، انت راسا من قاعة 5 ايام لا تحقيق لا سالفه، قبل سنتين على اساس اعطي انذار. توقعت يشيلونك؟ لا، يشيلون على اساس ها؟ لا راقص لا هازمه، شنو يشيلون؟ ما عندي شيء. زين، وراح تستمر؟ ما اسكت للموت. انا احييك على شجاعتك. الله يعزك. طبعا احنا شجاعتنا ناخذها من عندك. لا، انا خادم. لا لا، من عندك. لا، انا اللي ما عليك زود. واليوم اتشرف بك. الله يحفظك. والف هلا بيك. الله يخليك. وهلا ينقل هلا. فدوى روحك. واتشرف بك دكتور حيدر. وانا اقول لك انا مين دكتور عم خلصنا، انا رجال لا مقرود والله، حتى مو انت أستاذ، أنا دكتور خادم. انت دكتور الله بانسانيتك. يحفظك، الله يديمك إن شاء دكتور الله. الله يحفظك. بالمقاطع اللي جاي الله تنزلها يخليك، الله تنصر يحفظك. الفقير. شوف حميد، خليني اقول لك شغله واحدة، انت وكل واحد غيرك وطني غاية المصلحة العامة، روح استمر، صيح، ناشد. ما أسكت. بالحق وفق القانون روح، وانا وياك والقانون وياك. الله يسلمك، اشكرك. واللي يحكي وياك يعرف شو يسوي له. انا كل شريف وياي. هذا هو. الله يسلمك. كل شريف وياك. إيه، وياي. والله وياك كافي. نعمه هاي. الله كافي. نعمه. الله يسلمك، الف شكر الله والف يحفظك هلا ان بيك. شاء الله ويديمك. ونتشرف بيك. وسعيد اليوم انه انا شفتك. والله العظيم انا اسعد. الله يحفظك. واتشرف بيك. طبعا ما قايل لي ولا واحد اتشرف بيك، بس انت تساند الفقير وتساند المظلوم، اتشرف بيك. ومنك هم نتعلم. الله يسلمك. الله لا، احنا يحفظك نتعلم ويديمك. منك. الله يخليك ان أشكرك. شاء الله، فدوى روحك. ممنون.